السلام عليكم. واش رايك نعت لك حاجة ديريها كتحليه ولا ديريها لهذاك الضيف اللي جاك على غفلة بكل سهولة بمكونات بسيطة كاينين في كل بيت. صح مانيش نكذب، كاينين في كل بيت. جيبي بيضة واحدة برك، ديري لها مغرف كبيرة ونص سكر عادي وخلطيهم يذوب شوية ذاك السكر. زيدي كاس حليب وزيدي كاس فرينه عادية وديري لهم paquet تاع خميره نوباره اللي فيها 10 غرام. خلطي مليح وهذا ما كان. تخيلوا هذو هما المكونات. جيبي وحده كيما هذه تاع المايونيز هذوك والهريسه، ولا لا ما عندكش ديري بالمغرف، هزي شوية مغرف صغيرة هكا قدر مغرف تاع القهوة ولا تاع الحليب، وادهني المقله تاعك بشوية زيت. هنايا درت شوية شوكولا، درت لها الحليب ومغرف صغيرة ماء بارد ومغرف صغيرة زيت باش ما تصرالهاش كيما صرات لي الفيديو اللي فات تاع هذيك الخبزة ولا كيف يسميوها. ديري فوقهم هذيك الشوكولا، انا درت لها شوية هذيك كابريز الذايبه ولا الكراميل، المهم. وتقدروا ديروا لها مكسرات ولا اي حاجة تسهروا بها ولا ديروها للضياف، يجيو هايلين. mini pancakes البنات يهبلوا. جربوا الوصفة واعطوني رايكم في التعليقات.